مع troisième modèle. Troisième modèle جا في ال nude، non، في le bleu nacré، le bleu marine، و l'intérieur تاعو جا في ال vert. Mes chers clients، على بالكم كيف فهمناكم في هذا، تقدري ديري intérieur extérieur، تقدري ديري من الفوق من الداخل. انا جاب لي ربي جاني هكذا y a plus charme، plus de charme كي جا الداخل، d'accord، parce que هذه من بعد تستر كلش. واش تهزي اما خيرت Céline، la marque Céline، voilà، pour éviter le vert تقدري تهزي مع le bleu، ال blanc nacré مع ال bleu. السلام ورحمة الله وبركاته. Sinon كاين un Hermès، قدر تشوف بلال هنا، خلينا نبغى ندخل l'Hermès. ها قدم بلال. الو. Mais جاب لي ربي هذا c'est mieux، هذا mais هذا ثاني مليح. كيفاه؟ السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زباين الكرام، موديل جديد كالعادة، قلنا لكم الصباح الموديل هذاك، هذا موديل جديد و couleur جديد كالعادة. شوفي كيما فهمتكم البارح، هذا c'est le futon européen. ال futon européen هو مدقوق مليح، ما يحكمش الريحة وما يعرقش. Le plus important هو ما يعرقش. الدخلاني تاعو هذا c'est un crêpe ولا الملافي. الملافي هو اللي يخدموا به الملايه، يخدموا به الجلابه تاع les Marocains، صح. كاينه حاجة ما اللبسه تاعو كل واحد واش خير. انا خيرت ال pochette هذه، وكاين اللي خير له ال sac هذا. في زوج ملاح، في زوج يجيو هكذا décontracté وهكذا شوية كلاسيك. السلام عليكم ورحمة الله، très bonne journée. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زباين الكرام، j'espère vous allez bien، في صحة جيدة. مدام هاي اللي قلت لها صورها لي في المانكان كيفاش تلبس كيفاش تجي. هذه la robe تاعها، وهذا le cape le haut تاعها. تحبي ديري لها هذا داخل هكذا باش تجي cintrée، الحزام ديريه الداخل تجي cintrée هكذا، وهذا من فوقه، ولا ديريه من فوقه carrément. انا جاب لي ربي كي oui كيجي كيف كيف، كيجي من الداخل ولا كيجي من الفوق، c'est la même chose. هذه واحدة. قلت لك شنو تلقى لي sac، لقيت لك هذا Sézane l'original، ماهو كبير ماهو صغير، rond مدور دايما ربيع صيف. ها عطيني رايك ترى. جاب لي ربي جا عليها قد قد سوا سوا. Sinon تقدري تهزي في ال blanc. استنى نشوف. Non بعيد عليها، استنى ما نلقى لها في ال blanc. وكاين ال bleu. كيف ال bleu راه؟ ال bleu بزاف، كي تكثر ال bleu غميتها. جاب لي ربي blanc ولا jaune يجي عليها. ها هذا ثاني يجي magnifique. خير من ال bleu، ال bleu كي تكثر ال bleu ما ها. السلام عليكم ورحمة الله، très bon après-midi. السلام عليكم. هذه you تاع Armani، because it's you Armani. تقتل الهضرة غير ليكم، اقسم بالله غير تقتل. السلام ورحمة الله. دخلي دخلي اختي ما تخافيش. كاينه هذه تهضرش، هذه تهضر وحدها. شنو بنت اقسم بالله غتهضر وحدها. زيد. السلام ورحمة الله. بعدها.